سلام البنات، واش راكم حبيباتي؟ ان شاء الله تكونوا ملاح مهنيين. وقت ما لحقتكم la nouvelle vidéo تاعي، نرحب بكم وحده بوحده من 58 ولايه ونقول لكم يا ميت اهلا وسهلا والف مرحبا بكم في قناة بنت بلادكم عالم ابتسام. نورتوا وشرفتوا قناتي والدار داركم والعتبه لكم. ان شاء الله نكون كي مع الدوايه في داركم، صبحتكم بربحكم وصبحتكم بالخير، وان شاء الله la vidéo تاع اليوم تنال اعجابكم. يا الهضرة ديالي دينا هكا بقهوه حليب، الله الله نقعدوا بها راسنا. ونقول لكم حبيباتي كملوا la vidéo للاخير، جبت لكم فيديو بزاف شابه فيها مشترياتي من ال cosmétique، غير ال cosmétique الشابة اللي حتعجبكم. فيها واحد الوصفة grave بنينه يا البنات، طاجين البرقوق باللحم يجي sucré salé، واحد الطاجين يا البنات لا يعلى عليه، طاجين grave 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 بنين. نقول لكم غير احتفظوا بهذه الوصفة راكم تلقاوها كي الحسنة، و en plus البنه تاعها تهبل، شايتكم في الجنة اللي شاهدتها. sinon البنات ما جيتش ويديا فارغين، تعرفوني toujours toujours نجي ونحب نجيب لكم les bons plans، les bonnes astuces. voilà البنات، اليوم جبت لكم فرصة عمل غير من البيت، فرصة علم وعمل مع شركة جزائرية معترف بها من طرف الدولة bien sûr، جازت في عدة حصص تلفزيونية خاصة في القناة الأولى، يعني جات وهضروا عليها بالبزاف البنات. هذه الشركة تاع ولاد وبنات بلادنا، شركة جزائرية 100%، شركة قانونية. بالنسبة اللي يخافوا هكا يقول لك بالك هذه شركة وهمية ولا، حبيت نقول لكم بلي لا لا حبيباتي، هذه شركة قانونية معترف بها من طرف الدولة. كما قلت لكم جابوها في عدة حصص تلفزيونية تاع ولاد وبنات بلادنا، عندها مقرين، معناتها تحبي تروحي للمقر تاعها تشوفيها تروحي، عندها مقر في قسنطينة علي منجلي، المقر ال deuxième ديالها راهو جاي في بومرداس. البنات هذه الشركة راهي ماشية نحو العالمية، شركة ناجحة، النساء اللي دخلوا فيها كامل وربات البيوت واللي عندهم منحة البطالة واللي خدامات فيها، شوفوا تلقاو كامل الفئات فيها، الكبار الصغار فيها، حتى اللي في عمرهم 60 سنة 70 سنة داخلين فيها، وفيها صغيرة فيها 18 سنة، فيها المحامية وفيها الطبيبة وفيها الأساتذة، فيها تاني اللي ما عندهم حتى niveau، فيها اللي ماشي قارية، فيها ربات بيت، يعني تلقاو كامل الفئات. هذه هي الشركة، عطات لكم البنات فرصة العمل والعلم en même temps. البنات تقدم دروس الدعم للطور الابتدائي المتوسط والثانوي، معناتها انت غير من الدار تقري ولادك، surtout لي ولادها يجوزوا البكالوريا العام الجاي ولا عندهم ال BEM ولا cinquième، تقدري من دوكا تبداي تراجعي لهم. كاين تاني لغات اجنبية، كاين سوروبان، كاين بزاف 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 منصات يا البنات. نقول لكم ما عليكم غير تضغطوا على هذا الرابط تاع الواتساب اللي حنخليه لكم، كاينه قائده حتزيد تتفهمكم اكثر واكثر. وكاين تاني البنات دورات تكوينيه، اللي حابة تتعلم الكاطو، الحلاقة، الخياطة، اللي حابة تتعلم ال résine. ال résine البنات راهو داير حاله، تقدري تحلي به المشروع تاعك، يخدموا به les porte-clés، يخدموا به les plateaux miroirs، يخدموا به les plateaux هذوك حاملات المصحف، فيه عدة طباسة، les porte-gâteaux، يعني كي تتعلميه البنات تخدمي به بزاف حاجات. وما كاش غير هذا البنات، ما كاش غير قلت لكم ال résine، كاين تاني دورات واحد اخرين كيما تركيب الرموش، تركيب الاظافر، الحلاقة، التجميل، الخياطة، شوفوا صناعة الصابون. شوفوا البنات عندهم بزاف بزاف les diplômes. واش خسرتي يا حبيبتي؟ منها تتعلمي وتدي الدبلوم ديالك، ومنها تزيدي تخدمي معاهم وتدخل وغير من الدار وغير من تليفونك وتدي خلصة أسبوعية، كل أسبوع راكي رايحة تخلصي. شوفوا بزاف نسا نجحوا في هذه الخدمة يا حبيباتي، داو الدبلوم ديالهم، حلوا وحدهم، parce que يعطيو لكم بطاقة الحرفي تقدري تخرجي بها l'ANGEM ولا l'ANSEJ، تحلي وحدك زعما ودا ديتي تاع الخياطة ولا تاع الحلاقة، au même temps راكي تخدمي معاهم وراكي تخلصي. بزاف نسا اللي دخلوا فيها من عامهم شراو طوموبيلات الله يبارك، اللي شرات الذهب، اللي شرات الصياغة، اللي كملت البنيان تاعها، اللي عاونت راجلها، اللي بدلت الطوموبيل تاع راجلها، اللي بعثت ماليها للعمرة، اللي راحت هي للعمرة، اللي راحت vacances، اللي شرات لولادها كامل واش كانوا حابين. وما نكذبوش على بعضنا البنات، مليحة الخدمة ومليحه المراة كي يكونوا عندها دراهم تحت جيبها. المهم البنات اي استفسار ولا نقول لكم راح نخلي لكم الرابط ادخلوا ليه، كاينه قائده ما شاء الله حتزيد تفهمكم اكثر واكثر في هذه الخدمة، ما تراطيوش حبيبات قلبي. sinon نرجعوا الروتين ديالنا ونوريكم كامل واش كنت شريت يا حبيبات قلبي. هذه هي la gamme تاع AMK البنات، بزاف هايلة. فيها البنات gel douche ديالها، وفيها العطر تاع المناطق الحساسه، فيها مخماريه هايلة كما راكم تشوفوا فيها، وفيها تاني المعطر تاع الشعر، وفيها تاني الغسول تاع المناطق الحساسه، و bien sûr زيت جونسون اللي ما نستغناش عليها واللي نرطب بها واللي ريحتها بزاف شابه. وهذيك المخماريه تاني هايلة، هكا كي تجي ترقدي ولا ديريها في le corps ديالك زعما ولا بعد الدوش، بزاف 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 هايلة. بالنسبة لهذاك تاع le corps، الشريط تاع le corps، انا دايما هكا كل شهر ولا نبدلو. وهذه la brosse تاع الشعر اللي نغسلو بها شعرنا، كانت عندي وحده من بعد تبحرت لي، عاود شريت وحده اخرى. والغسول تاع اليدين bien sûr، gommage تاع الوجه، سواليس اللي نغسل به وجهي، هذاك ال gommage. وهذه مشطه كيما راكم تشوفوا تاع حطب، انا نحب هذا النوع تاع المشاطي. وزدت جبت هذه البنات اللي نستعملها حاشاكم في رجليا، voilà. و زدت جبت هدايا الشامبو تاع سانسيلك. قلت لكم انا في الصيف البنات نحب بزاف بزاف النظافه. جبت سيروم تاع فينوس، يعني ماشي غير في الصيف، على طول العام، بصح beaucoup plus في الصيف، parce que كيما بالكم في الصيف السخانه ولا عروقات، راكم على بالكم يا حبيباتي، مليحة الوحدة هكا كي تستهلا في روحها. هادو تاع الفلامينغو البنات، انا beaucoup plus نخدم بهم حواجبي، voilà كيما راكم تشوفوا. هادو هما هذاك تاع الحلاقة bien sûr. وكل وحده واش تحب دير، كاين اللي تحب دير la cire كامل، انا نهار كنت زربانه نستعمل هدايا، voilà. وجبت تاني الياكسا كيما راكم تشوفوا، انا هذه نديرها في كاع le corps ديالي. تعرفوا يا حبيباتي تولي البشرة تاعكم رطبه رطبه رطبه، بصح ما تطولوش بها وما ديروش في المنطقة الحساسة يعني تتحرقوا ومن بعد تحصلوها فيا. وبالنسبة لل déodorant تاع كير، ريحتها لا يعلى عليها، ونحب هادوما دول البنات، هادوما يجيني ريحه دوف يا اختي. دوف راهي دير 120 mille، ما نكذبش عليكم البنات، انا باش نشري وحده ب 120 mille انا je préfère نشري زوج خير ما نروح نشري وحده. والريحه تاع اميره العرب البنات كانت خلصت لي، عاودت جبت وحده، voilà. هذه اميره العرب ماهيش تاع الصيف البنات، قاصحة ريحتها، mais انا نحبها البنات ونحب نستعملها هكا. نحب كي نكون حنرقد في الليل نرش زوج رشات، دوك نوريها لكم يا الزينات تاوعي. نحب هكا كي نجي حنرقد ندير زوج رشات منها، واش نحكي لكم الريحة تاعها تعبق الدنيا. كانوا هادو هما les produits cosmétiques البنات اللي كنت شريتهم. كيما قلت لكم انا هكا chaque شهر شهرين هكاك شهر ونص ولا نحب نقلش روحي ونحب هكا نجيب des produits شابين ليا. وقلت لكم هذه la marque استعملتها من قبل، تعجبني بالبزاف. وانتم خليوا لي في التعليقات وقولوا لي اما les marques اللي تحبوهم. sinon البنات نقول لكم باللي غير تدخلوا لهذه الخدمة بها البنات، راكم رايحين تولوا تشرو كامل واش حبيتو، تشري لك cosmétique، تشري لك حاجات يعني يفيدوك. ودوكا ندوز كامل نفرغ هادوما، واللي نسحقها نسحقها، اللي ما نسحقهاش نرميها، اللي فرغت نحيها، ونعاود نستف ال cosmétique تاعي جديدة. ونجوزو نروحو نطيبو طاجين البرقوق يا البنات، شحال يجي بنين. المهم الاسعار البنات ما كنتش شافيه عليهم كامل شحال يديروا، من غير هذا ال gel douche الكبير تاع baby powder AMK، هذا اللي كان يدير ب70,000. والبنات كيما قلت لكم هذه la marque تاع baby powder grave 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 هايلة، انا تعجبني بالبزاف. وانا زينات دوك ندوز كامل نستفهم اللي نحتاجهم، bien sûr اللي ما نحتاجهمش كامل نرميهم، voilà، وندير غير واش نسحق. مسحت، نحيت واش ما سحقيتش، ومن بعد مسحت هادوما les boîtes وراني نرجع فيهم كيما راكم تشوفوا يا العذرات تاوعي. نستفهم كامل ونرجع لكم حبيبات القلب. كانوا هادو هما المشتريات التوعية حبيبات القلب لفصل الصيف هكذا. ودوكا زينات ندوزو نديرو الوصفة تاعنا. انا هذه الوصفة ما شاركتها لكمش من داري، شاركتها لكم من بيت اهلي، كنت طيبتها في دارنا، voilà البنات. نبداو على بركة الله الوصفة تاعنا، ونقول لكم اللي جربتها تخلي لي كيما نقولوا في التعليقات وتقول لي est-ce que عجبتها ولا لا لا. المهم واش تحب هذه الوصفه؟ تحب اللحم البنات، هكا ديري les morceaux ديالك تاع اللحم يتقلاو في شوية تاع الزبدة ولا شوية تاع السمن، ومن بعد ديك تقليهم très très bien كيما راكم تشوفوا. نقطعوا البنات حبه تاع بصل تكون كبيرة هكا، نقطعوها مربعات هكا باش تجينا هذيك المرقه تاعنا معسله كيما راكم تشوفوا هكذايا مربعات يا حبيبات قلبي. voilà، ونخليوها يزيدوا يتقلاو très très bien مع في هذيك الزبدة. من جهة اخرى انا راني نشوي هكا في الفلفل باش نزيد ندير سلطة مشوية كيما يقولوا، سلطة مشوية. voilà كيما راكم تشوفوا يا العضرات تاوعي. هاي ليك بعد ما راه يتقلى لي très très bien هذاك اللحم تاعي مع السمن ومع هذاك البصل تاعي. دوك نجوز نتبلهم. انا ما نتبلش البنات حتى يتقلاو très bien باش هكا ما تتحرقليش المرقه، ما يتحرقليش البصل تاعي، parce que كان نتبل دوكا يتحرق، فهمتوني؟ تما نعطي له وقته في التقليه باش نروح نجوز نديرلو les épices. les épices واش درت؟ درت سكنجبير ودرت الكركم ودرت الفلفل الكحل ودرت شوية تاع الملح، ما كثرتش الملح parce que كيما قلت لكم هذه الوصفة تجي sucré salé، باش ومن بعدك نزيد ندير لها العسل، فهمتوني؟ المهم هكذا راهم يتقلاو. ومن بعد نجيب الماء دافي ونمرق، ما نمرقش بزاف حتى تجينا ديك المرقه تاعي شورورو، لا لا، نمرق غير قسمه يطيب لي هذاك اللحم تاعي. ومن بعد كي طاب لي هذاك اللحم تاعي نحيت شوية من هذيك المرقه، درتها في كاسرونه، درت فيها البرقوق، وانا حبيت نزيد كاضافه المشماش، يعني اختياري، اللي عندها دير اللي ما عندهاش ما ديرش. انا كيما قلت لكم درت العينة وزدت لها المشماش وخليتهم يزيدوا كيما نقولوا يطبخوا ولا يطيبوا في هذيك المرقه اللي كنت نحيتها من هذاك الطاجين تاعي. خليت غير هذاك اللحم، خليت له شوية تاع مرقه، المرقه الاخرى كامل درتها للعينه. هذيك الشلاطه تاعي المشويه هاي اللي كاني نقيت الباذنجان والفلفل والطوماطيش وقطعتهم، ودوك ندير لهم زيت الزيتون وكامل. وهاي لك بعد ما طاب لي البرقوق تاعي، جبت العسيله، ندير زوج مغارف تاع عسل هكا ونخليه تاني فوق النار يزيد يتعسل لي bien ويتكراميليزالي bien. ومن بعد هذيك نرجعو كامل في الطويجن تاعي مع هذاك اللحم ونخليه يبقبق شوية شوية، ويجيكم يا البنات واحد الطاجين تاع البرقوق واش نحكي لكم من اروع ما يكون هكذاك باللحم تاعو، الله الله يجي رائع رائع يا البنات، يجي sucré salé، وصفه بزاف بنينه. نقول لكم البنات غير جربوها ما كمش رايحين تندموا. وهاوليك بعد ما طاب لي في الشكل الاخير ولا الطبق النهائي كما يقولوا. voilà نقول لكم شهيتكم في الجنة، جا grave هايل. ان شاء الله البنات la vidéo تاع نهار اليوم تكون نالت اعجابكم، ان شاء الله يكونوا عجبوكم وصفاتي البسيطة. دوك نوريكم البنات كي سربيتو غمست واش نحكي لكم، يجي معسل sucré salé يعني هايل. الا عندك les amandes effilées تقدري ترميهم من الفوق، تحبي ديكوريه بشوية تاع جلجلان، تحبي كيما حبيتي. و bien sûr بعد ما فطرنا اللهم ادمها نعمه وحفظها من الزوال، ندوزو للماعن والشغل تاع كل يوم اللي ما يخلص. والماعن تقولشي تاع عرس، روحي طيبي غير شوية تلقاي روحك غسلتي جبل تاع الماعن. voilà غسلت معناتي وكملتهم وستفتهم، واللهم ادمها نعمه وحفظها من الزوال. ومن هنا العذرة تاعي نكونوا قربنا لنهاية la vidéo. بقى لي غنقول لكم نحبكم ونموت عليكم، وربي يفرحكم ويدوم هناكم، وتهلاو في روحتكم، ملاقات الخير ان شاء الله، ونتلاقاو في فيديوهات قادمة. ونقول لكم سلام والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bye bye الزينات تاوعي.